ça va قاعد مرحبا بك خويا، ريح وين تبغي. ميرسي. شنو نجيب لك؟ نجيب لي كاس قهوة و sandwich spécial. Frites؟ Oui menu. كاين tarte aux fraises شابه spécialité تاعنا، نجيب لك؟ بالك من بعد. عارف تعريف. ميرسي. نجمو نريحو معاك؟ Je pense راك غلط. عندي والو. ايه شاك دير شاك دير. يا جماعة je suis certain بلي راكم غالطين فيا. بالله فمك، راك عارف شو راه جايبنا هنا. طريقك كملت. مسيو راني sûr بلي راكم مخلط بيني وبين وحده، وغادي نعيط لل serveur نعيط لابو. انا نبانو لك حابسين وقيل حسبت روحك ما غاديش تنحكم، بصح طحت في المنداف. على باليش على واش راك تحكي، راك غلط، راك غلط. لا انت صح راك تشوف فينا مغنتي. هذا ماله حاسب ما على بالنا شكون هو. لقيتك. شنو نجيب لكم؟ قهوة. شنو نزيد لك معاها؟ تشرب قهوة؟ ما نشربش، ما تخلينيش ناكل. تشرب قهوة؟ اللي نتلاعب بالفورماتي راه حدايا. قهوة واحدة. كاين tarte aux fraises شابه spécialité تاعنا، نجيب لك؟ Tarte aux fraises؟ لا بالك من بعد. راكم غالطين يا جماعة، والله راكم غالطين. شوف يا سيدي، لا ما راناش غالطين، احنا عارفينك شكون انت، الطلياني. صحيح طلياني؟ شنو راك تقول؟ واه انت هو. Jamais تلاقينا، jamais لقيت لك تصويره. جن تقتل تخلي كلمة بالطليانية من وراك، بصح درك راك عندي، راك عاقل. الخطرة التالية اللي كنت هنا عندها قريب عام، la zone 12، الجهة الفوقانية، ال bâtiment الحمراء، ال sixième étage، درت une page وليت لك mémoire. مانيش طلياني. الطلياني مانيش هو، مانيش طلياني. نجم ناكل وحده. خدمة نقية خفيفة، حبة في الراس، طويل جايب روحه شوية. يمشي. انا راني نقول لك هذا وجه تاع واحد طلياني، راني نبان لك طلياني وانا نبان لك حمار. لا بصح هذاك خويا. Je suis désolé، على بالي بلي راكم غالطين. خاطيني انا، والله لا خاطيني. تعرف ياسين مولاي؟ ياسين مولاي تعرفه؟ والله لا فريتي راك يا اخي. ياسين هو اللي رسلك تكمل مع خويا، بصح حكمتها قبل ما نجيك هنايا وعذبتها مليح، عذبتها غاية. هو اللي خبرنا بلي غادي نتلاقاو هنا، دركا جا دورك، بصح انت غادي نطول فيك. هات المايونيز. هات. ما كاش مايونيز. تاكل فريز بلا مايونيز؟ راني نقول لك راك غلط، راك غلط، راني نقول لك راك غلط. قديرك. لا غبور راه مايونيز. عام وانا نحوس عليك. شديك. ماشي انا، ماشي انا، والله ما انا، والله ما انا، انا خطيب. مشيت انت غير السيد اللي يستنى في ياسين في restaurant السلام اللي جاية في centre ville. فين انت؟ دار دار. شقال؟ دار. كيف؟ راك في restaurant دار السلام، restaurant السلام راه كاع في الجهة التحتانيه. راك sûr بلي هنايا؟ قال restaurant السلام اللي حدا الجامع، درت في بالي هذا هو، ما على باليش باللي كاين زوج. اتجه مليح. نصر الدين سمار، طالب هندسة كهربائية. فارس ما عندوش هذا هو. طلقه. سوء تفاهم برك. هو على بالي. Rien de personnel. C'est pas grave، c'est pas grave. ما ضريتكش؟ لا. لا لا لا، راني غايب، راني غايب. من نيتنا حسبنا هذا قتال. حسبناه الطلياني. لا كي داير هذا نص عمره. عمرك كان غادي يروح خسارة يا ولدي. Fratello, molto come nome, non strisciare così. تنجم تعطيني هذيك ال tarte fraises اللي قلت لي عليها؟